السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالمادة ديال Statistic Descriptive اللي إن شاء الله غادي نخدم معكم واحد سيري دي زيكزيرسيس. دونك دابا من بعد ما شرحت الكور كومبلي غنحاول أني نخدم معكم سيري دي زيكزيرسيس. جميع لي بارتي كاينين في الكور ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف غنشوفوهم في هاد لي سيري ديكزيرسيس، يعني غادي يكون مجموعه ديال لي زيكزيرسيس ماشي غير اكزيرسيس واحد، بليزيور اكزيرسيس يكونوا فيه جميع لي بارتي اللي كاينين في الكور. على بركه الله نبداو باكزيرسيس 1. اكزيرسيس 1 عندنا une étude apportée sur l'âge d'un groupe de jeunes et à révéler les résultats suivants. دونك درنا واحد لونكيت على واحد الجروب دي جون سولون لاج ديالهم، يعني شدينا واحد الجروب، واحد البوبولاسيون اللي هي جروب دي جون، درنا لهم واحد ليتيد ستاتيستيك، واحد لونكيت درسناهم على حساب واحد لاج ديالهم يعني العمر ديالهم، وقسمنا داك الشيء سولون واحد طابلو ستاتيستيك اللي مبين فدا. دونك عندنا كلاس وعندنا افيكتيف. دونك كلاس هو الكاركتير والافيكتيف راه باين هو ان اي. دونك بالنسبه لي كلاس عندنا 6 ديال لي كلاس. لي كلاس اللي عندهم فلاش ديالهم بين 20 حتى 25 سنه 830 واحد، اللي عندهم فلاش ديالهم بين 25 سنه 30 سنه 59 واحد، اللي عندهم فلاش ديالهم بين 30 سنه و 35 سنه 47 واحد، اللي عندهم فلاش ديالهم بين 35 سنه و 40 سنه 24 واحد، اللي عندهم فلاش ديالهم بين 40 سنه و 45 سنه 12 واحد، وانفان اللي عندهم اكثر من 45 سنه هما جوج ديال الاشخاص. دونك الى جمعنا التوتال ديال ليفيكتيف عطينا 182. السؤال الاول quelle est la population étudiée. السؤال الثاني déterminer l'unité statistique. السؤال الثالث déterminer la nature de la variable étudiée. السؤال الرابع présenter les différentes fréquences absolues et relatives. السؤال الخامس quelle est la proportion de jeunes ayant plus de 30 ans. السؤال السادس quelle est la proportion des jeunes ayant moins de 40 ans. السؤال السابع quelle est la proportion des jeunes ayant au moins 25 ans. والسؤال الثامن والأخير quelle est la proportion des jeunes ayant au plus de 45 ans. دونك ها هو التمرين، نتوما حاولوا انكم تجاوبوا عليه. هي الاولى يعني ديروا بوز الفيديو جاوبوا على التمرين، حاولوا تجاوبوا عليه، ماشي عيب الا غلطتوا، المهم انكم ديروا واحد ليفور، ديروا واحد المحاوله، وان شاء الله غادي تستافدوا من هذا الشيء كلشي. دونك على بركه الله انا غنبدا لكم السوليسيون ديال ليكزيرسيس. Première question, quelle est la population étudiée? La population étudiée هما l'ensemble des individus étudiés. يعني شنو تندرسوا حنايا؟ يعني لا بوبولاسيون اللي درنا عليها هاد ليتيد، هذا اللي درنا عليهم لونكيت. هاد البوبولاسيون ولا هاد الانديفيدي اللي درنا عليهم لونكيت هما لي جروب دي جون. هاد الجروب دي جون، هاد الجروب دي جون اش كتكون 182 جون. دونك لا بوبولاسيون étudiée هي un groupe de jeunes. ولا ممكن أن préciser la taille de la population. On dit la population étudiée et la population étudiée est 182 jeunes. بحال بحال إلا درتو un groupe de jeunes راه صحيحة. إلا بغيتي préciser la taille ديال population نقولوا ليه la population étudiée est de 182 jeunes. دونك هذا هو الجواب الصحيح. l'unité statistique السؤال الثاني déterminer l'unité statistique. l'unité statistique دونك l'unité statistique هو واحد لانديفيدي من لا بوبولاسيون. الا كانت البوبولاسيون هو جروب دي جون، l'unité statistique واحد الفرد يعني ان جون، ان سول جون. دونك هذا هو l'unité statistique ان جون. السؤال الثالث لا فاريابل ديتيرميني ناتير دو لا فاريابل ايتيدي. شنو هاد الفاريابل بعد ايتيدي؟ هو هذا لا فاريابل ايتيدي هو لاج، يعني هاد الجروب دي جون، هاد البوبولاسيون اللي كندرسوها. شنو هو الفاريابل اللي كندرسو ليهم؟ شنو هو الحاجه اللي كنميزو بها شخص على شخص؟ هو لاج. دونك لا فاريابل ايتيديي اي لا شنو الماتيغ ديالو؟ كتلاحظوا بان لي موداليتي اللي كيشدوهم هاد الفاريابل هاد لا فاريابل تلاحظوا بانهم دي فالور نيميريك، هما ارقام اعداد. دونك يعني غادي يكون فاريابل كونتيتاتيف. وكلا كتلاحظوا بان عندنا لي كلاس، هما لي زانترفال لي كلاس هما معطيين هنا. دونك غادي يكون كاركتير كونتيتاتيف كونتيني. دونك لا فاريابل ايتيديي هو الاج الي quantitative continue. علاش؟ لأنه prend des valeurs numériques et هاد les valeurs qui prend هاد la variable ce sont des classes ولا des intervalles ها هما. donc يعني variable quantitative
كونتيني. نمشيو للسؤال الرابع. السؤال الرابع هو ان نحسبوا لي ديفيرون فريكونس ابسولي غولاتيف، يعني غنديرو الطابلو. دونك هادشي غنزيدو، ها هو غنزيدو هادشي، غنزيدو الافيكتيف كيمي لي كرواسونت، الافيكتيف كيمي لي ديكرواسونت، الاف اي فريكونس غولاتيف، الاف اي هو الفريكونس غولاتيف كيمي لي كرواسونت، فريكونس غولاتيف كيمي لي ديكرواسونت. بالنسبه لهاد الاو سي سي راه هو الفريكونس ابسولي كيمي لي كرواسونت، ولا نسميه الافيكتيف كيمي لي كرواسونت. هذا الافيكتيف كيمي لي ديكرواسونت. دونك غنوريكم الطريقه باش نحسب هاد الشيء. دونك غنبداو نحسبوا اول حاجه الافيكتيف كيمي لي كرواسونت. هذا افيكتيف كيمي لي كرواسونت، هذا الافيكتيف كيمي لي كرواسونت اللي هو الفريكونس ابسولي كيمي لي كرواسونت. بالنسبه للفريكونس ابسولي سامبل راه هو نفسه الافيكتيف. كيفاش كنحسب ليفيكتيف كيمي لي كرواسونت؟ اول حاجه شنو كندير؟ هاد ليفيكتيف الاول كنجي كنكتبو هنا، ها هو 38 38. اول حاجه كندير من بعد 38 كنزيد ليها 59. 38 زائد 59 عطاتني 97. ها كتبت 97. من بعد هاد 97 كنزيد ليها 47 عطاتني 144. هاد 144 كنزيد ليها 24 عطاتني 168. هاد 168 كنزيد ليها 12 عطاتني 180. اونفان هاد 180 كنزيد ليها جوج تعطيني 182. ديما في اخر افيكتيف كيمي لي كرواسونت هو هذا اخر كلاس راه خاصو يساوي ليا الطوطال. ها هو 182 182. فهم؟ دابا الافيكتيف كيمي لي ديكرواسونت نمشيو كنقص، كنشد الطوطال. هو باش كنبدا الاول كنكتبو ها هو 182 الطوطال ان. من بعد هاد الطوطال كنقص منه اول افيكتيف 182 ناقص 130. هادي ناقص 130 عطاتني 144. هاد 144 كنقص منها ليفيكتيف الثاني 59. دونك 144 ناقص 59 عطاتيني 85. هاد 85 كنقص منها ليفيكتيف الثالث 85 ناقص 47. دونك عطاتنا 38. هاد 38 كنقص منها ليفيكتيف الرابع 24 عطاتني 14. اونفان 14 كنقص منها هاد ليفيكتيف هذا الخامس 12 وعطاتني جوج. وكنحبس هنا اخر كلاس كنحبس. وديما باش نعرف واش عندي ليفيكتيف كيمي لي ديكرواسون صحيح خاص ليفيكتيف كيمي لي ديكرواسون ديال اخر كلاس خاصو يساوي ليفيكتيف ديال نفس الكلاس. راه جوج جوج، ها هو جوج جوج. هنايا كتعرفوا واش عندكم صحيح. دابا غنحسبوا الاف اي الفريكونس غولاتيف سامبل. الاف اي الاف اي شنو كتساوي؟ العلاقه ديال الاف اي. دونك نعطيكم العلاقه. اف اي كيساوي ان اي مقسومه على ان اي مقسوم على ان. يعني الا بغيت نحسب الفريكونس غولاتيف سامبل ديال واحد الكلاس راه كنشد ليفيكتيف ديال داك الكلاس كنقسمو على ان توتال. دونك نبداو بالكلاس الاول، نحسبوا لي فريكونس غولاتيف سامبل ديال الكلاس الاول. دونك كنشدو ليفيكتيف ديالو 38 كنقسمو على الطوطال 182. دونك 38 مقسوم على 182. هنا درت الماجوراسيون، راه تخرج لكم بزاف الارقام منفصله. درت الماجوراسيون درت بافراط هي 0.21. من بعد ديال الكلاس الثاني غتشدو لا ميم شوز، تشدو ليفيكتيف ديالو مقسوم على توتال ان غتعطيكم 0.32. ديال الافيكتيف الثالث فريكونس غولاتيف سامبل ديال الافيكتيف الثالث غتشدو ليفيكتيف ديالو غتقسموه على التوتال ان 47 على 182 غتعطيكم 0.26. بالنسبه للفريكونس غولاتيف سامبل ديال الكلاس الرابع لا ميم شوز غنشدو ليفيكتيف ديالو نقسمو على التوتال ان دونك غتعطيني 0.13. بالنسبه ديال الافيكتيف الخامس لا ميم شوز غنشدو ليفيكتيف غنقسمو على توتال 12 على 182 عطاتنا 0.07. اونفان ديال اخر كلاس ليفيكتيف جوج غنقسمو على التوتال 182 عطاتني 0.01. هنايا راه درت الماجوراسيون، كاين شي حاجه درت ليها ماجوراسيون. دونك ديما خاص الصوم ديال هاد لي فريكونس غولاتيف سامبل ديال تو لي كلاس لا الصوم ديالهم خاصو يساوي واحد. يعني الا ما لقيتوش واحد حاولوا ديروا ماجوراسيون ولا بافراط ولا بالتفريط وباش تلقاو المجموع كيساوي واحد.
دابا غنشوفو الفريكونس relative cumulée croissante et cumulée décroissante. تاع الفريكونس relative راه فيه الكيميلي croissante والكيميلي ديكرواسونت. نفس الطريقه باش تحسب ليفيكتيف كيميلي كرواسونت حسبت ليفيكتيف كيميلي ديكرواسونت، انا كنحسبها نحسبوا بها هاد ليفيكتيف هادو، ولكن في الافيكتيف كيميلي كرواسونت راه كنخدموا بليفيكتيف. اما بالنسبه للفريكونس ريلاتيف كيميلي كرواسونت فريكونس ريلاتيف كيميلي كرواسونت كنخدموا فريكونس ريلاتيف سامبل. نبداو بالاول فريكونس ريلاتيف كيميلي كرواسونت. ديما اول خانه كندير اول فريكونس ابسولي 0.21 0.21 هي باش كنبدا. تفكروا كاع فيها هادي، من بعد كنبقى نزيد هاد 0.21 نزيد ليها ليفيكتيف هاد الفريكونس الثاني، ها هو 0.21 زائد 0.32 كتعطيني 0.53. مفهوم؟ هاد 0.53 غنزيد ليها الفريكونس الثالث 0.53 زائد 0.26 عطيني 0.79. هاد 0.79 غنزيد لها الفريكونس الرابع زائد 0.13 عطيني 0.92. هاد 0.92 غنزيد لها 0.07 عطيني 0.99. اونفان هاد 0.99 كنزيد لها الفريكونس ديال اخر كلاس 0.01 تعطيني 1. و توجور الفريكونس ريلاتيف كيميلي كرواسون ديال اخر كلاس خاصو يساوي 1. هذه قاعده خاصو يساوي هنا باش كتعرفوا واش عندكم صحيح. دابا نشوفوا كيفاش نحسبوا الفريكونس ريلاتيف كيميلي ديكرواسونت. كيميلي ديكرواسونت بالنسبه للفريكونس ريلاتيف كيميلي ديكرواسونت اول حاجه باش كنبدا بواحد. ديما كنكتب واحد وكنبقى كنقص لي فريكونس ريلاتيف سامبل. دونك واحد غنقص منه الفريكونس ريلاتيف سامبل الاول، واحد ناقص 0.21 غتعطينا 0.79. دونك هاد 0.79 غنقسم منها الفريكونس ابسولي فريكونس ريلاتيف عفوا فريكونس ريلاتيف سامبل 0.32. دونك 0.79 ناقص 0.32 عطيني 0.47. دونك هاد 0.47 غنقسم منها هاد الفريكونس ريلاتيف سامبل هذا 0.26. 0.47 ناقص 0.26 غتعطيني 0.21. 0.21 غنقسم منها 0.13 غتعطيني 0.08. اونفان هاد 0.08 غنقسم منها 0.07 غتعطيني 0.01. و توجور الفريكونس ريلاتيف كيميلي ديكرواسون ديال اخر كلاس راه خاصو يساوي الفريكونس ريلاتيف سامبل ديال نفس الكلاس. دونك اش كتلاحظوا 0.1 0.1. دونك هذه الطريقه باش كنخدم هاد لي ديفيرون فريكونس اللي هما فريكونس ابسولي و فريكونس ريلاتيف. دونك دابا نشوفوا الكيستيون نيميرو 5. Pour le question numéro 5, قالك quelle est la proportion des jeunes ayant plus de 30 ans. فهم مزيان. قالك شنو هي النسبة ديال هادوك لي جون هادوك الشباب اللي عندهم بلي دو 30 اللي عندهم اكثر من 30 سنه. راه قال لك اكثر من 30 سنه. الناس اللي عندهم اكثر من 30 سنه شكون هما اللي عندهم اكثر من 30 سنه؟ ها هما هادو هما اللي عندهم اكثر من 30 سنه. الا جيتو تلاحظوا في لي كلاس هادو غنسيليكسيونيهم هما هادو هما اللي عندهم اكثر من 30 سنه، يعني اللي عندهم فلاج بين 33 و 35، اللي عندهم بين 35 و 40، اللي عندهم بين 40 و 45، اللي عندهم اكثر من 45. المهم عندهم اكثر من 30 سنه. قال لي البروبورسيون يعني النسبه. بروبورسيون هي هذه يعني ريلاتيف فريكونس ريلاتيف. لو كان قال لي نومبر لو نومبر يعني العدد ديالهم شحال هما. دونك شنو كندير؟ هما هادو غنجمع 47 زائد 24 زائد 12 زائد 2. 47 زائد 24 زائد 12 زائد 2 هادو نجمعهم عطوني 85. هذا قلت لكم الا قال لكم كيلي لا نومبر ولا كيلي لو نومبر ديال لي جون ايون بليس دو 30 ولا كاين طريقه سامبل. الا قال لكم لو نومبر غتخدموا بالافيكتيف كيميلي كرواسونس ولا كيميلي ديكرواسونت. المهم الا قال لكم بليس دو 30 غتمشوا لاش ديريكتومون هذاك الافيكتيف كيميلي كرواسونت ديكرواسونت
ديال هذاك الكلاس 30 35 اللي كثر من 30 هما هذا اول كلاس اللي كثر من 30 هو هذا. دونك كتشدوا الافيكتيف كيميلي كرواسون ديالو 85. دونك 85 هو لو نومبر ديال لي جون ايون بلي دو 30 ans. ولكن هنا شنو قال لي لا بروبورسيون. لا بروبورسيون لا ميم شوز، غير دابا في لا بروبورسيون كنخدموا بلي فريكونس غولاتيف. يعني 85 شنو كيقابلها في الفريكونس غولاتيف؟ دونك هي 0.47. هي 0.47 فريكونس غولاتيف كيميلي دي كرواسون. خدينا افيكتيف كيميلي دي كرواسون 85. دونك شنو المقابل ديالو بالنسبه للفريكونس غولاتيف يعني البروبورسيون؟ هو 0.24. ها هو. ولكن طريقه اخرى انكم تشدوا هاد 85 قسموها على توتال تخرج لكم 0.47. دونك هذا هو لا بروبورسيون. الا بغيت نحولها بورسونتاج 47%، يعني ان النسبه ولا بورسونتاج ديال لي جون اللي عندهم اكثر من 30 سنه هو 47%. السؤال رقم 6. Quelle est la proportion des jeunes ayant moins de 40 ans؟ دابا قال لك موان اللي عندهم اقل من 40 سنه. دونك شنو هما لي كلاس اللي كاين اقل من 40 سنه؟ هما هادو 40 35 35 30 30 25 25 20 كلشي هادو اقل من 40 سنه. الا قال لي لو نومبر غنجمع ليفيكتيف ديال هاد لي 4 كلاس. ها هو الا جمعتهم غادي يعطوني 168. كاين طريقه اخرى الا قال لي ديما بليس. دونك باش غنخدم بالافيكتيف كيميلي كرواسونت. يعني هذاك الكلاس اللي خدينا قال لك اللي عندهم دونك قال لك اللي عندهم موان دو 40 ans. قلنا اللي عندهم موان دو 40 ans هما هادو ياك. دونك الا قال لي لو نومبر ديال لي جو اللي عندهم موان دو 40 ans باش غنخدمو بالافيكتيف كيميلي كرواسونت. غنمشي ديريكتومون ديال هذاك الكلاس اللي هو موان دو 40 ans. اول كلاس موان دو 40 ans هو هذا. كنشد الافيكتيف كيميلي كرواسون ديالو 168. دونك 168 هو لو نومبر ديال لي جون ايون موان دو 40 ans. دونك ردوا البال مزيان. الا قال لكم بليس دو غتخدموا بالافيكتيف كيميلي دي كرواسونت. الا قال لكم موان دو غتخدموا بالافيكتيف كيميلي كرواسونت. الا قال لكم باغ اكزومبل موان de x واحد x par exemple x واحد x. دونك غتمشوا للكلاس ديال x وتاخذوا ليه اش ليفيكتيف كيميلي دي كرواسون. هذا قال لكم بليس. اما الا قال لكم موان دو x غتمشوا تخدموا بالافيكتيف كيميلي كرواسون تاخذوا ديال x. دونك غنجبدوها. دونك هي 160 هذا لو نومبر. دابا لا بروبورسيون النسبه لا بروبورسيون سهله لا ميم شوز. انا خدمت بالافيكتيف كيميلي كرواسون. شنو كيقلبوا في الفريكونس غولاتيف؟ ها هو 0.92 effectif كيميلي كرواسونت راه effectif relatif كيميلي كرواسونت 0.92. دونك هي هادي 0.92% ولا شدوا هذا قسموا على هذا ضربوا في 100. دونك هذا هو 0.92 ولا 92%. دونك مفهوم؟ عرفتوا تفرقوا بين بلس او موان. دابا نشوفوا السؤال السابع. الا قال لكم لا بروبورسيون كيلي لا بروبورسيون دي جون ايون او موان. ردوا البال راه ماشي موان او موان هي على الاقل. شحال النسبه ديال الشباب اللي عندهم على الاقل 25 سنه؟ على الاقل عندهم 25 سنه. دونك على الاقل يعني اقل حاجه 25 سنه. اقل اج غناخذوه هو 25 سنه. يعني على الاقل هي غناخذو اكثر من 25 سنه. يعني هادشي كلشي هو على الاقل. يعني 25 30 30 35 35 40 40 45 45 اي بليس. دونك هي هادي على الاقل. دونك الا قال لي او موان تيقول لي الكلمه ديال او موان شنو كنشدو؟ او موان دو اكس غنمشي ناخذ اش؟ غنمشي ناخذ الافيكتيف كيميلي دي كرواسون دو اكس. ها هي 144. دونك هاد 144 هو لو نومبر ديال لي جون ايون او موان 25 ans عندهم على الاقل 25 ans. دونك حنا بغيناها لا بروبورسيون. بغينا على شكل لا بروبورسيون لا حسب النسبه. النسبه انا خديت الافيكتيف كيميلي دي كرواسونت. شنو المقابل ديالو؟ المقابل ديالو ديما هو الافيكتيف غولاتيف كيميلي دي كرواسونت.
دونك يعني المقابل ديالها هي 0.73 يعني 79%. ولا نقدر ندير واحد القضيه نشد 144 نقسم على 182 تعطيني 0.73 ولا نضربها في 100 باش تخرج لي بورسونتاج 79%. فهم؟ دابا السؤال 8 والاخير كاين لا بروبورسيون دي جون ايون او بليس اللي عندهم على الاكثر او بليس 45 عندهم على الاكثر يعني اكثر اج غناخذوه هو 45 سنه. ها هو هذا اكثر اج غناخذوه يعني شنو غنشدو داكشي اللي اقل من 45 سنه على الاكثر اللي عندهم على الاكثر يعني اكثر اج 45 سنه يعني نشدو موان دونك هادو هما. ها هو لو نومبر غنجمعوا هادشي كلشي. هذا هو لو نومبر. الا قال لي نومبر غنجمعوا هادو ولا ديريكتومون غنمشي لهذا هاد الافيكتيف كيميلي كرواسونت ديال داك 45 هي 180. هذا هو لو نومبر. الا قال لي بروبورسيون افيكتيف كيميلي كرواسونت شنو هو المقابل ديالو فريكونس ريلاتيف كيميلي كرواسونت يعني 0.99 عفوا هي 99%. ولا نشد 180 نقسم على التوتال 182 وتخرج لي 0.93 وبورسونتاج هو 99%. نتمنى انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون هذه. كان معكم استاذ كريم ايكونوميست والى اللقاء في فيديو مقبل باذن الله تعالى.